picture. عارفين على اسمك الكريم؟ أنا اسمي ريم عمرين. وين؟ أنا مديرة قسم ال life development بال Alliance Academy Jordan. ممكن تحدثينا هون عن مشاركتك اليوم؟ احنا ال choir هو موجود تحت هذا القسم او تحت هاي الدائرة، وكثير مبسوطين بهاي المشاركة اليوم، لأنه واحدة من أهداف المدرسة ومن رؤية المدرسة إنها تخلق جيل عنده شخصية قوية وبيطلع للمجتمع يكون مؤثر، وبنفس الوقت بتميز ال choir تبعنا بال diversity. فعنا طلاب ذوي تحديات زي ما شفت اليوم موجودين، وبنحب انهم يطلقوا رسالتهم والمشاعر اللي بقلبهم عن طريق الغنى وعن طريق العزف. انتوا جيتوا اليوم عشان تدعموا لبنان. نعم. حدثينا شوية. لأنه شوف، المدرسة كتير بتركز كيف إنه إحنا نتبنى قيم صحيحة وننمو فيها وننطلق للمجتمع ونأثر، وبتركز المدرسة على values كتير بحياة الطلاب، بتعلمهم إياها. واحدة منهم نشعر مع الآخر، نشعر مع المتألمين، نصلي لأجلهم، نهتم بالأحداث اللي حوالينا. so كانت فرصة رائعة لل choir، انه دائما احنا بيكون داخل اسوار المدرسة، بس هاي فرصة كتير رائعة انه قدروا يطلعوا برا ويصلوا لهذا البلد ويشاركوا بهاي الأمسية الحلوة يعني. حدثينا عن كيف دعمكم للبنان اليوم، هذا عن هذه الأمسية. الدعم الأكيد للبنان رقم واحد إنه إحنا بنصلي للبنان وإحنا بنحب لبنان. الإشي الثاني، Miss Grace إجت ك volunteer عندنا بالمدرسة وقدمت هاي الفرصة إنه يطلع وينطلق هذا ال choir ويطلع بهاي الرسالة وبهذا الصوت، وغنوا أغنيتين كتير حلوين، We Are the World وأنت البسمة. وهدوا هاي الكلمات. ايوه، وهدوا هاي الكلمات للشعب اللبناني. شكرا. شكرا لك.